الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بآل صلى وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة الرقيب وعلى عباد الصالحين خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي والذات أفضل الصحابة التخطير خليفة النبي بالفضل إمامنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى ناتج بالسوء والآدل بالكتاب إمامنا بالحق رضي الله تعالى عنه وأهل صاحب الخير شهيد المظلوم تلاوة القرآن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى صاحب السيف الكذاب وناشد العلم والهدى أسد إمام علي بن أبي رضي الله تعالى وللسيدين سعيدين شهيدين أيابي وأبي عبد الله الحسني رضي الله تعالى عنهما وعلى سيداتنا بنات النبي المصطفى وأهل بيته المطهرة رضي الله تعالى عنهم وأنا النبي المجد سيدنا العباس وسيدنا حمزة رضي الله تعالى عنهما وأنا الصحابة رضوان الله تعالى أجمعين. الله في أصحابه تتخذوا بالي وردا فمن أحبهم فبحبه ومن أبغضهم فبأبواد وخيمتي ثم الذين يلونهم تعادلوا إباركم الله من الله
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وذكر الله علي كريما يذكركم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله تعالى والله يعلم ما تصنعون